من مدرس فيزياء ورياضة شغال في مدرسة في الولايات المتحدة الأمريكية لبني آدم معاه ملفات تودي رؤساء دول وكبار رجال الأعمال في داهية. أهلا بك يا عزيزي في جزيرة إيبستين. إزيك يا عزيزي؟ أتمنى تكون بخير. النهاردة جايين نتكلم عن جزيرة إيبستين. هتقول لي أنت لسه فاكر ده عدى على زمن. أقول لك يا عزيزي أنا سايب المبتدئين يخلصوا صناع المحتوى دولت، وانا اجي بقى اتكلم بقى واقول لك الخلاصه اللي فيها وايه اللي حصل وبيعمل كده ليه وكده يعني يا عزيزي. فقبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تصلي على النبي وتوحد الله في سرك وتشترك في القناه عشان عايزين نوصل ل 200 مشترك على القناه دي. يا عزيزي ويلا بينا نبدا الملحمه دي. قصتنا بتبدا مع جيفري إيبستين، مدرس رياضة وفيزياء في الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن بيمشوه من المدرسة علشان اكتشفوا إن هو بيتحرش بالطلاب اللي عنده. لا وكمان اكتشفوا ان هو كان وهو في ثانوي او وهو في اعدادي كان بيتحرش بالبنات اللي هم في كيجي وابتدائي. يعني معنى كده ان إيبستين مرض اللي احنا عارفينه ده عزيزي. طيب عزيزي دلوقتي إيبستين قاعد وملوش شغلة ولا مشغلة، ولكن قرر ان هو يعمل حاجة اخطر من التحرش ومن الكلام دوت. إيبستين عمل جزيرة في الولايات المتحدة الأمريكية بعيدة خالص في آخر الولايات المتحدة الأمريكية عند بحر كيري كده، تمام، وجمع فيها كبار رجال الأعمال بقى السياسيين والاقتصاديين والاجتماعيين ورؤساء دول زي ترامب، وكمان جمع ليوناردو دي كابري وأعوانه اللي هو أصلا مشهور بالعلاقات مع الأطفال، يعني يسيب روز ويتحرش بالأطفال. والله العظيم ناس مريضة. طيب يا عزيزي كانوا بيعملوا بقى ايه في الجزيره ديت اللي هي اتسمت بجزيره المتعه؟ كان عنده شبكه بيجيب اي طفل او اي طفله يعجبه من جميع انحاء العالم. والله انا شاكك اللي هو جاب صاحبي، بس ماشي عزيزي ايه، هنسيب الموضوع ده على جنب. وبيجيبهم بيلعب معاهم سيكو سيكو، وبعد ما يعمل كده بياكلهم. مش عارف ازاي. لا وكمان كانوا بيقدموا قرابين للشياطين. يعني الناس ديت دمج ولا ايه يعني يعني اخر مره حد قدم قرابين للشياطين ده كان ايام الجاهليه. مش عارف ابو لهب تقريبا، مش عارف والله، بس يعني ناس دماغها مفوته. لا يا عزيزي المضحك بقى ان هو كان بيبعت على الميل، فاهمني؟ يعني انا اخر مره شفت حد برضه بيبعت على الميل انا كنت لسه ايه، جدي ما اتولدش، يعني بيبعت على الميل وحشتيني بحبك عايز اشوفك. هو وترامب انا والله كنت شاكك فيه الراجل ده، والله كنت شاكك فيه، او طلع ايه ملعوب فيه. كانوا بيبعتوا على الميل وحشتيني ومش عارف ايه. يعني ربنا عرفوه بالعقل. انت معاك واحد اللي هو ايلون ماسك دوت، تمام، هو صاحب الواتس والتيك توك وكده. يعني اي واحد بتاع برمجه معفن مدرس برمجه تديله 200 جنيه يعمل لك برنامج ليكوا انتوا بس بتاع ال 20 واحد وتبعتوا. لا هم بيبعتوا على الميل. طب ده ايه ده؟ مش عارف، ولكن تمام بيبعتوا على الميل وكل حاجه. إيبستين بقى ايه كان مغفلهم وكان بيصورهم وعامل لهم ايه الملفات علشان لو حد غدر بيه يقوم بقى ايه نشر الملفات ده. وكان في 2019 في ست طلعت وتصوت وقالت دول بياكلوا لحم البشر ومش عارف ايه. محدش صدقها، وبعديها الست دي اختفت ومحدش يعرف عنها حاجه لحد دلوقتي. طيب يا عزيزي جيفري إيبستين دوت اتقبض عليه بسبب ان كان في بنات عمل معاهم كده وهربت وفضحوه بقى، فهو اتقبض عليه في سنة 2019. طيب يا عزيزي هتقول لي فين جيفري إبستين ده؟ هقول لك هو مات. طيب مات ازاي؟ ما هو في السجن بيقول ان هو مات من عند ربنا، ولكن يا عزيزي تمام خدها مني ثقة، هو ما ماتش من عند موتة ربنا يعني، لا هو مات عمدا، تمام، علشان اللي كان اللي عنده دوت وترامب بقى وليوناردو دي كابري ومش عارف ايه وشويه ايه شويه رؤساء دول كده. طيب يا عزيزي ايه اللي خلى الملفات تتنشر دلوقتي؟ دي حاجه انا ما اعرفهاش بصراحه، ولكن يا عزيزي خليني اقول مهما كنت مأمن نفسك عن الحاجات الوحشه اللي انت بتعملها، رصيد الستر عند ربنا بيخلص لو حتى بعد 100 سنه، وهتتفضح هتتفضح. ويا فضيحة ترامب بقى ويا وجع رئيس كوريا ومش عارف ايه. ويا عزيزي انا جيت خلصت لك بص في كام، في 5 دقايق خلصت لك كل اللي حصل في الجزيره ده. فما تنساش عايزين تدوس لايك وتشترك في القناه عشان عايزين نوصل زي ما قلت لك ال 200 على القناه دي. واشوفك على خير يا عزيزي، سلام عليكم.